السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بيكم في يوم جديد وفيديو جديد ونبات جديد. وإن شاء الله بكرة العيد، كل عام وأنتم بخير. والسنة الجاية إن شاء الله برضو نكون بتتفرجوا على فيديوهات لينا إن شاء الله وتستفادوا. النهاردة هنتكلم على نبات اليوكا. اليوكا اللي معانا النهاردة هي اليوكا المجيدة أو اليوكا الجريليوزا. هي من النباتات المعمرة، تعيش فترات سنين طويلة. بتشتغل على المنطقتين، خارجي وداخلي. يعني بتشتغل شغل داخلي وشغل خارجي، يعني تنفع تشتغل في الناحيتين. بس طبعا في الخارجي ما ينفعش في الأماكن الحارة قوي اللي بتعدي درجة حرارة 40 و45 وجو جاف ورطوبة عالية. طبعا هتنشف وتصفر وتموت. في الأماكن، في الدول اللي هي بيبقى في الغالب أغلبية السنة الجو بتاعها معتدل، ممكن تعيش بره، بتعيش بره عادي، مفيش مشكله خالص. بالعكس بتعيش بره افضل كمان ما تكون عايشه جوه. اللي معانا احنا النهارده دي متربيه على اساس انها تعيش جوه مش تعيش بره. زي ما انتم شايفينها كده اهي. دي اللي هي ما احنا كنا عاملين لها اكسار قبل كده، كنا قارطين هنا قصين ومخلفه زي ما انتم شايفين كده. في النوعتين اللي هي كانت دي بقى اللي كانت خلفه اللي كانت طالعه منها زي كده. دي الشواشي بتاعتها اللي احنا قصينها وطالعه منها بعد كده زي ما انتم شايفين. دي عود واحد. لما بنقص بعد كده طبعا في الاكسار بنقص من هنا، بتبتدي هي بعد كده تخلف، بس بتخلف هدود مش بتعمل قلب زي ما انتم شايفين كده. بيبقى هدود زي دي، زي اللي خارجه هنا دي كده في العود التاني. طيب اليوكا في اصناف طبعا كتيره جدا من اليوكا، مش صنف واحد. كتير قوي. ان شاء الله نعمل لكم برضو حلقه عن انواعها واصنافها. اليوكا من النباتات اللي بتتحمل الظروف البيئيه، بتحمل الملوحه. ملوحه الميه طبعا، بس مش ملوحه عاليه جدا، يعني ممكن توصل ل 1500 مثلا، ما فيش مشكله. لو شربت بس ممكن 1000 تمشي. 1000 خليها في ال1000، خليك في ال1000 مضمون، يعني بلاش اكتر من كده. بتجود في الرمله، يعني انت لو زرعتها في الرمله برضو بتمشي، ما فيهاش مشكله. الارض الخلط طبعا البيتموس والرمله والبرلايت او الفيرموكولايت بتجود هي النبته في الارض الخفيفه. نبات معمر زي ما قلنا، ممكن يطول يبقى 4 5 متر. ممكن تحسبها شجيره، تحسبها شجره، زي ما تحب يعني. طيب بنعمل لها اكسار ازاي؟ طبعا هي لما بتكبر بيطلع لها شمروخ في القلب كده ابيض، بيطلع من القلب شمروخ زهره يعني بيضه. فوقت بتدي على بنفسك شويه او على بينك شويه، بتطلع زهره بيضه جميله بعد فتره، يعني بعد عمر ممكن بعد 5 6 سنين يعني. طيب بنعمل لها اكسار ازاي؟ بنعمل لها اكسار بطريقتين زي ما قلنا، بالعقله الطرفيه زي دي الاولانيه، او بالهدود زي دي، ان انت بتاخد هد من الهدود الام، الخلفه من الام نفسها زي كده اهي. زي ما انتم شايفين بتاخد خلفه زي دي اهي، زي اللي تحت دي اهي، زي دي، او زي اللي طالعه من تحت خالص، اللي هي طالعه من جنب الام من اصل النبات من تحت. في واحده طالعه هنا، شايفينها ولا لا؟ بتاخدها وبتزرعها. طيب او بتقص من الساق نفسه، او بتقص من الساق وبتزرع طبعا، بس مش هتقص من دي، انت بتقص من اللي هي خارجه بهد واحد زي كده. تمام زي ما انتم شايفين اهي. طبعا عندنا كنت زرعنا عامل لها اكسار قبل كده زي ما انتم شايفين، بس كنت عامل لها اكسار في الفوم. شايفين الفوم اهو. ان شاء الله اعمل لكم حلقه عن ازاي تزرع في الفوم وايه فوائد ان انت تزرع في الفوم. ما شاء الله بيدي شغل حلو قوي النبات زي ما انتم شايفين اهو. شايفين الجذور ما شاء الله حاجه روعه. الفوم اهو، الفوم اهو اللي انا زارع فيه ده الفوم اللي هو بتاع بنستخدمه في محلات الزهور، بنشتغل بيه في محلات الزهور. تمام. طيب هنعمل اكسار بالطريقه الاولى اللي هي هنقص شويه ورق زي كده، هنشيل شويه ورق اهو من اليوكا زي كده. تمام. بتخف الورق بتاعها شويه زي كده، وبعد كده بنبتدي نقص. دي المقص طبعا، انت معقم المقص بتاعك وبتبتدي تقص شويه. بتسيب مثلا من هنا من الوش من سطح التربه
ممكن تسلك مثلا 10 سم 15 سم وبتقص، ممكن 20 لو حابب ترفع شويه، خليك في 15 سم او 10 سم من فوق، وبتبتدي بتيجي من بعد ال 10 سم وبتبتدي ايه بتقص زي ما انتم شايفين كده اهو. قصيناها زي ما انتم شايفين اهو، وبنلم الورقه كده زي كده اهو. وبنكون مجهزين رباط، عندك استك، عندك سلك زي اللي انا بشتغل بيه في الزراعه على طول عندي موجود ده، اللي هو زي الابيض ده، وبتقفل عليها زي كده زي ما انتم شايفين. خلاص اهو تمام، تكون جاهزه هي خلاص كده جاهزه على الزراعه. تمام، بنسيبها شويه. هنعمل ايه في دي؟ دي لازم تغطيها من هنا يا جماعه، لازم تعمل لها كفرنج هنا عشان الميه ما تقعدش هنا وتعفن العود. طبعا بنعمل لها كفرنج، عندك شويه دهانات في البيت قديمه، زيت، يعني مش زيت اكل طبعا، دهان زيت يعني اللي هو الزيت، او بتبقى عندك مثلا اي دهان بتدهن بتقفل هنا. عندك شمعة قديمة في البيت ما بتستخدمهاش او بتستخدمها حتى، اهي شمعة اهي، دي شمعة. يا اما بتولع يعني بتقيد فيها النار شوية، بتسيبها تسيح شوية زي كده، بس ايه سنة بسيطة بس. وبعد كده بتيجي على الهيد زي كده وبتعمل ايه، بتيجي دهنها كده اهي. هي الفكرة بس ان انت بتعمل عازل عن المية. اه رطوبة بقى، رطوبة انت بترش المكان اللي انت بتشتغل فيه غصب عنك، هتيجي نقطتين 3 مية يروحوا قاعدين فوق هنا يبوظوا لك النبات، يعمل عفونة. فانت لا، ليه تخليه يعمل كده؟ ليه؟ بحتة زي ما قلنا بشوية دهانات عندك في البيت. اهم حاجة تحط مادة تعزل هنا بس ما تحرقش العود، ما تبوظوش. الشمع، عندك دهان في البيت زي ما قلنا، شوية زيت دهانات بتاعت حيطان بتحط عليها. خلاص كده بتكون مجهز طبعا القصرية بتاعتك عشان تزرع فيها اهو. القصرية مفتحة من تحت، وقلنا قبل كده الموضوع ده كتير قبل كده. خدوا بالكم يا جماعة، لازم تبقى القصرية مفتوحة. والبتموس بتاعنا عليه الرملة اهي زي ما انتم شايفين، وبتاخد العود بتاعك عادي خالص كده في المنتصف وبتزرع زي كده. ان شاء الله المره الجايه اعلمكم تزرعوا، انا هعمل لكم حلقه ان شاء الله كامله عن عن الفوم، ازاي تزرع فيه وازاي تتعامل معاه. كده خلاص اهي، ادي عود خلصناه. هنخش على العود التاني. قلنا الطريقه التانيه بالهدود، دي احنا قلنا بالهيد بالعقله الطرفيه او بالساق الطرفي، ده ساق طرفي كده اهو. خلاص دي خلصت. هنخش على الطريقه التانيه اللي هي بالهدود. ده نبات اهو مطلع هدين فوق ومطلع هدين تحت، ادي هد اهي واحده، وادي 2 فوق. ممكن تاخد واحده من اللي تحت وممكن تاخد واحده من اللي فوق عادي، او تاخد واحده من اللي تحت خالص طالعه من الجدر. خلينا في دي احسن اهي. وبتروح جاي شايلها او قصصها بالمقص، طبعا انا كسرتها سنه بس هي شغاله برضو اهي. قصيناها بالمقص زي ما انتم شايفين اهي. ده هيد تمام اهو. بتخف شويه الورق زي كده وخلاص. ممكن دي ما تقفلهاش عادي، او زي ما قلت لك بحته خيطه او بحته قماشه، وبتبتدي ايه باستك. عندك انا عندي طبعا البلاستيك ده انا بشتغل بيه على طول اهو. باجي قافل كده
زي ما انتم شايفين اهو، قفلناها خلاص، وبنكون مجهزين طبعا القصرة التانية برضو مفتحة من جوه ما تكونش مقفولة عشان ما تبوظش الزرع. وبنجيب البتموس اهو، وبتيجي زارع التانية الهيد كده اهو. طبعا بعد فترة انت بتشيك عليها، بتشوفها اول ان شاء الله بتحس ان هي ابتدت تجدر، بتبتدي تشيل الاستيك او الرباط اللي انت حاطه فوق عشان النبات يبتدي يشتغل ويبقى كويس. خلاص خلصنا ده كمان. زي ما قلنا اليوكا من النباتات الجميلة العياشة، تقعد سنين طويلة. طبعا دول انا كنت زارعهم قبل كده زي ما قلت لكم، كنت عامل لهم تعقيل زي اللي احنا لسه عاملينه حالا. شايفين ما شاء الله الجذور طالعة من كل حتة، تقص بس تمام اهي زي ما انتم شايفينها اهي جميلة اهي. في الفوم ممكن تخفها برضو شوية عادي من غير، حتى لو انت مش تعقلها خفها عادي مفيش مشكلة، عشان تظبط لك القمة النامية تخليها تطلع بسرعة أسرع شوية اهو. خلاص شايفين يا جماعة اهو ما شاء الله. اليوكا من النباتات زي ما قلنا المعمرة، تحتاج تسميد في فترة في السكون طبعا، لا في فترة الشتاء مفيش تسميد خالص، قليل قوي لما تدي تسميد، ممكن ورقي بس بسيط خالص. في الشتاء برضه بتحتاجش ميه كتيرة، في الصيف بتحتاج ميه كتيرة غزيرة، ممكن تسقيها 3 مرات في الأسبوع ما عندهاش مشكلة. تسميد كل شهر مرة في الصيف، أو كل 15 يوم لو أنت النبات عندك ضعيف. لكن لو عندك النبات قوي ما بنصحش يا جماعة تزود التسميد في النبات لما يكون الدنيا قوية. لما يكون النبات هو شغال خلاص اوريدي، انت مش هو انت شايفه كويس، ما تحطوش بقى فوق دماغه، يعني انت ما تزودش عليه، خليه شغال كويس. انت حسيت ان في نقص في العناصر، حسيت ان هو ضعيف هزيل، لا اديله تسميد. تمام. يا رب تكونوا استفدتوا، ما تنسوش تعملوا لنا اشتراك في القناة وتشيروا الفيديوهات عشان كمان الناس تستفاد، وتودي الفيديوهات دي لاصحابك عشان هم كمان يستفادوا. ورب ما اكونش تقلت عليكم النهارده، وزي ما قلت لكم قبل كده عيد مبارك ان شاء الله، ويرضى عليكم وعلينا والامه الاسلاميه بالخير واليمن والبركات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.